الرعاة الذهبيون، الرعاة الفضيون، شركاء النجاح. السلام عليكم، أنا محمد عدنان. عبد الله الغافري. احنا الآن في برنامج تحدي المعلومات. اقوى برنامج IGTV، ويقولون انه لو دخل يوتيوب راح يخلي البرامج الثانيه كلها تصف على جنب. نعم، وصل لي خبر من الجبل الأسود إنه هذا هو أقوى برنامج في تاريخ البشرية منذ خلق الله سيدنا آدم عليه السلام قبل 33,000 سنة. ردوها علينا إن استطعتم. عبد الله، احنا اتفقنا انه تحكي ورب الكعبه لما تحكي اقوى برنامج IGTV. ارمي حلفه في النص. خلص عايز. ورب الكعبه انه اقوى برنامج IGTV. شو موضوع حلقة اليوم يا عبد الله؟ ايش يعني؟ ما فهمت. فلوس، نقود، اموال، مصاري، بيزات، قروش، all about money. كاسب. مش كيسف يعني؟ مصاري بالعبري. ما اتعامل مع يهود انا. الله يسامحك يا عبد الله، من تعلم لغة قوم أمن شرهم. شو حنعمل اليوم يا عبد الله؟ انا مجهز 5 معلومات. وانا مجهز 5. ترى جد ما اعرف وش اللي مجهزه. ولا انا بعرف عبد الله بماذا اتاني. طيب عبد الله، كأنه في جائزة حلوة في الحلقة. $1000 رسميا لمين؟ للي يصيد المعلومة الكذب اللي راح تنقال اليوم. واحد منا يا جماعة راح يرمي معلومة كذب من أباطه. خليهم في هاي الحلقه $2000 لانه الحلقه عن الفلوس. ايش؟ ما أحسن فريق العالم. حبة ال1000 كانت 500 راضي تقط 1000 انت وانا قط 1000. ماشي. سلم عليك. مستاهل والله. هذه $2000 راح توصلك وين ما كنت، فوق أي أرض وتحت أي سماء. معلوماتنا تحوم حول الفلوس. من اللي يبدأ؟ كالعادة. حجر مقص. تعال. حجرة ورقة مقص. سلختك. تعال يا عبد الله. عبد الله، خذ المعلومة الأولى. ستيف جوبز. مين ما بيعرفه؟ شخ. يا الله يا محمد، جايبين معلومة كلها بنعرفها. ستيف جوبز كلها بنعرفها ولا بنعرفها؟ ستيف جوبز يا عبد الله مواليد كاليفورنيا سنة 1955، معروف. اتوفى سنة 2011. وين المعلومة محمد؟ وين المعلومة وين؟ ستيف جوبز يا عبد الله بتعرف انه اصله سوري، ولد من اب سوري. صحيح. وتم تبنيه وهو صغير من قبل عائله امريكيه. كان انسان عادي جدا. اشتغل في يوم من الايام في شركه. شو اسمها الشركه؟ اتاري. تتذكر اتاري؟ اتاري. أيوة. كان يصمم العاب. كان يصمم العاب. عشقه من هو صغير الاجهزه الكهربائيه والتنفيذ والتصميم وما الى ذلك. ولكن كان في مشكله يا عبد الله. اللي هي ريحته معفنه جدا. صدق والله؟ اقسم بالله كانت ريحته عفنه. من اللي سرب هالمعلومة للموظفين؟ كان شخص لا تطاق ريحته. كان ما بتتحمل تقعد جنبه هيك. صح والله، كلامي صحيح مالكم. اذكروا محاسن موتاكم. يعني انت الحين خليت الايفون، خليت الفلوس، خليت الاختراع، خليت الحياه اللي معيشنا اياها، ويبطل ريحته. صدق احنا عرب، هاي العرب والله. خلى كل شيء بحياته قال لك ريحته. عبد الله، النظافه ثقافه، فكان امر مهم. بس انت شوف شو اللي صار. كانوا اصدقائه، بلاش اصدقائه، زملائه كانوا يتقززوا من ريحته. اوكي. وكان احيانا حتى من كثر انه مش مثقف نظافيا كان يتمشى في ممرات الشركه وهو حافي القدمين، لدرجه تعرف شو سووا في الشركه؟ نقلوه من الشفت الصباحي الى الشفت المسائي، لانه في الشفت المسائي بيكون عدد الموظفين اقل، فاقل عدد من الناس بتاثروا من الريحه النتنه اللي كانت تطلع منه. انت تتفاجئ صح؟ ستيف جوبز الجبار، ولكن تغير حال هذا الانسان بين ليله وضحى. فجاه صار يسبح ولا شنو؟ صحيح. اكيد لقي من دار باله عليه وتغير وتحول. يعني الفلوس تنظف. ما نخص الجماعه عشان بس ما نوصل الفكره غلط. يعني هو كان فقير وقتها. انا باعتقادي اللي اسلوبه وجوه وطبعه كذي لو جات الملايين راح يتم كذي. طبعا يا عبد الله، بفضل ستيف جوبز صارت الان شركه ابل هي اكبر شركه في العالم. تعرف كم تقدر قيمتها السوقيه؟ $2.1 تريليون. تعرف شو يعني 2.1 تريليون؟ شو يعني تريليون؟ يعني التريليون دولار. 1000 بليون، يعني مليون. 1000 مليار. 12 صفر. صح، 12 صفر. مليون المليون او 1000 مليار. 2.1. نعم. بفضل ستيف جوبز اللي كان بدأ حياته كما قلنا رائحة نتنة. كيف المعلومة؟ والله يعني مو بوايد جبارة محمد، الله يجزاك خير. يعني يا ابني ستيف جوبز انه ريحته كانت خايسة. يعني وين الهدف في الموضوع الحين؟ المشاهد الحين هل مثلا لازم ما يسبح عشان تجي له فلوس؟ لا، لازم يتعلم انه حتى لو مرت فيه اوقات صعبة في حياته ممكن في يوم من الايام انه يتحول. حتى لو مر يومين ريحتك مو هناك ممكن تجيك ملايين. ما له خص يا محمد. اسمح لي، معلومتك الاولى مش جبارة. لا. كيف ريحتك محمد عدنان؟ فقير جدا. ايش يعني معنى فقير؟ يعني ريحتك حلوة ففقير جدا. لو ريحتك خايسة غني جدا. لا يا جماعة ما فهم القطة هاي، صعب فيه. طب يا عبد الله، انت عاشق لابل ولا لا؟ شفت تليفونك؟ رسميا ابل. اوكي رسميا شفت كل تليفونات ابل. انا مو بعاشق ابل.
انا احط شركه ابل هني. هاتي ما عندك ردها علي ان استطعت. انت اعطيتني معلومه عن من؟ ستيف جوبز. انا بقول لك عن بيل جيتس. جميل حلو حبيت. كم عمره؟ 65. حاليا ثالث اغنى رجل في العالم. والله هلا بثروه تقدر 132 مليار دولار. جبار صاحب شركه مايكروسوفت. جبار طبعا. يمكن الطبع اللي بقوله عن بيل جيتس سيء بس وايد افضل من موضوع الريحه بصراحه. اوكي. كان وايد ملغ وغثيث. انه له ريحه. انه لا ما لازم لا ريحه. لا ترى جت كل الاغنياء لهم ريحه يعني ولا السالفه؟ يقول لك لما يوصل الدوام ايوه ما يدخل، لا يشيك على السيايير كلها، كل الموظفين موجودين. كان يحفظ ارقام السيايير. ايش المرض هذا؟ تخيل انا عندي موتورين محفظ ارقامهم. لا قاعد وانا ما بعرف شو رقم سيارتي. والله ما بعرف شو رقم سيارتي. تخيل ها 4647 اوه ذاتس جيمس. مال حافظ كله. بس طبعا الحين بعد ما صار في اسطول من الموظفين صار ما يقدر يتذكر. قد يكون من الخبث بمكان بدور بده يشوف مين غايب بده يعاقب. طبعا بده يقتص من اجره. في ناس تشوفها خبث وفي ناس تشوفها شيء ايجابي. لين اليوم ترى اليوم احنا عايشين هالحياه. في المدير اللي يحاسبك على دقيقتين وفي المدير يقول لك تعال بعد نص ساعه لكن خلص شغلك انجز اهم شيء انجز. انت مع اي مدير فيهم؟ الثاني طبعا كلنا مع الثاني الا المدراء نفسهم. بس ما عليه عاد يعني صح عنده مساوئ بس خذ لك كم من حسنه كذي. انا بحشي المعلومه يعني. بسطني. تعرف امتحان السات؟ طبعا ما اسوء الرياضيات ما اسوء. عديت طبعا انا جبار عديته بس مش من اول مره. كم جبت؟ 580 من 1600. تدري هو كم جاب؟ لا رقمي غلط انا نسيت. لا رقمك صح. انت 600 من 1600 يمكن جايب. هو جايب 1590 من 1600. ما مدى اتوقع الغلطه مالته كانت صح بس عطس. ايش 1590 من 1600. يمكن الناس تستفسر انه يعني نزل 10 درجات من 1600. طيب انت امتحانك من 50 تجيب 40 تسوي حفله مع ابوك في ماكدونالدز. الرجال ترى مو بذكي على الفاضي يقرا 50 كتاب في السنه. اقعد بقول لك سلبيه. ترى في مره انسجن. ايش انسجن؟ تكفى شلون؟ عن جد كيف؟ ما عنده ليسن توه بزر. ما عنده ليسن وقاطع اشاره حمراء. صارت معي بربي كم؟ تذكر قلت لك عنده كم مليار؟ قلت لي 132 مليار اذا ما خاب ظني. المفروض انه بعد ما يودع عياله يفتلون فلوس طبعا. مفروض صح. بس لا ايش كاتب عنده في الوصيه هو؟ اوعى ايوه. شو مقرر من الحين قبل ما يفارقنا؟ ايوه كل ولد من عنده له 10 مليون دولار فقط. دمر نفسياتهم. ليش؟ يقول لك ليش؟ حطم معنوياتهم. بالضبط. يقول لك لانه غلط تسلم العيال فلوس وايد مو بهالشكل انت راح تبنيهم. هذا كلام واقعي. أيوة. وايد في صغار من تحط في يدهم الفلوس فسدوا المشكله مو بهني. رسميا فسدوا. المشكله مو بهني. معطيهم 10 مليون دولار ويقول ان هاي مو بوايد. احنا شلون مساكين؟ حسبهم عنده 132 مليار. تعرف شو يعني مليار؟ 1000 مليون. تعرف شو يعني؟ بيقول لك لو حطيت الدولار على راس دولار اخضر على راس دولار اخضر على راس دولار اخضر. من كذا ما قلت لك على راس. طبعا دولار 12 سنتي طوله. المليار بلف الكره الارضيه 3 مرات. شنو؟ انت من جدك تتكلم؟ والله 3 مرات. 3 مرات يعني اضرب في 132. لحظه سؤال ثلاثة. الكلام اللي انت قلته الحين هاي معلومه لك ولا بس قطعها كذي؟ والله رميها هيك ثقافه عامه. قسما بالله هذه بنفسها معلومه جباره. المعلومه هذه اللي قطيتها ذي احلى ما ستيف جوبز. يعني تقريبا 396 لفه حول الكوكب. دولار على دولار 3 مرات. 3 مرات بس عنده 132 مليار. هو المليار الواحد يخرب بيت حسابها. المليار الواحد بيلف 3 مرات. طب 132 اضرب في 3 396. يا رب اكون صحيح بالرياضيات. 396 دوره حول الكره الارضيه. دولارات. يعني بالعربي شنو عظمتك يا بيل جيتس؟ يعني بالعربي هاي يقدر 3 مليار يفرش الارض يفرشها دولارات يفرشها كلها. الارض كلها بالبحر والله. معناته خلينا نفتح واحكي لك المعلومه اللي بعديها مباشره. خذها مني عن مارك زوكربيرج. ترى اسمه بروحه صعب بعد اقوله بسرعه. شوي مارك زوكربيرج يا عبد الله مواليد 1984 يعني اكبر منك ب8 سنين اكبر مني ب6 سنين. فنان يا اخي مو طبيعي. كم ثروته يا عبد الله مارك زوكربيرج؟ بيل جيتس 132 صحيح. هذا 100 مليار 100 مليار دولار ثروته. طيب في سنه 2004 أوكي. كان في السنه الاولى بالجامعه انسحب من الجامعه رسميا. ما يقدر يكمل دراسته ولكنه فتح مشروع صغير على جنب هيك صغير اسمه فيسبوك على جنب صغير. وليش فتحه؟ عشان يعمل منصه تجمع الطلبه ويساعدهم فيها. يسولفون مع بعض. جميل جدا. اول ما عملوا كم مشترك؟ مليون رسمي مليون مشترك. قامت المواقع تطلع زي ياهو وبعض المواقع شو هالموقع ايش هذا؟ ايوه بالضبط. من هذا الشخص مليون مشترك
الفكره جديد، دائما الاسبقيه بالافكار. صح. طب عبد الله، الان شركه فيسبوك مثلا كم حساب شهريا بيكون فعال بالشهر؟ لا بتعرف، في حسابات فعاله وفي حسابات مش فعاله. بالشهر الواحد كم بحساب فعال؟ 2.8 مليار حساب فعال. علما انه البشريه 7 مليار، يعني 2.8 مليار انسان على وجه الكره الارضيه عنده حسابات على الفيسبوك. يعني اكثر من الثلث. صح، احسنت. الامر الاخر، انت عارف يا عبد الله فيسبوك شو ترتيبه بين مواقع العالم؟ هاي معلومات قاعد تتجبر فيها ترى، احنا انا قاعد استمتع. انا بتجبر الان. شو ترتيبه بين مواقع العالم تصفحا فيسبوك؟ والله اذا قلت اسلم عليك، والله اذا قلت اسلم عليك. فكر فيها شوي. 2. علم علي يا جبار. خليني اتجبر اكثر. ليش؟ لانه الاول قول لي من واحد. من واحد؟ جوجل. والله قاعد اولع نار. الثالث مين؟ يوتيوب. يوه جبار. اين لك هذا؟ والله قاعد تتجبر. والله احساس. والله صح كلامك. والله ترى يمكن والله على بالهم نلعبها، والله ما ادري عن معلومته. الفكره وين يا عبد الله؟ ليش انا جبت لك مارك زوكربيرج هلا؟ بديت ادخل الجو ترى، بديت ادخل الجو الحين، توني الحين استلم يا التيم المغربي، راح تركب عليه امور وايد، راح تركب امور وتحطيني قزاز وبتحطيني نار وانا بحلك كحارس مرمى. ورب الكعبه اللي يتجبرون. حلفت. ايوه. هلا ليش قلت لك عن مارك زوكربيرج؟ لانك قلت لي انه ستيف جوبز كان بخيل. صح. مارك زوكربيرج انت بتدعي انه هذا بخل، ولكن ما قيل لنا في مسيرته، وما زال طبعا الزلمه عمره 36 37 سنه، انه لليوم بيركب سياره سعرها $30,000، يعني 110,000 ريال قطري تقريبا فقط. لم يرى على الاطلاق بيلبس براندات في ملابسه. هو كان يسوق هو اللي يسوق هوندا. على فكره مش هوندا، بيقول لك شافوه بيسوق فوكس فاجن، شافوه بيسوق اكيورا، شافوه سيارات يعني عبد الله سيارتك عفوا اللوتس اللي معك يعني مثلا اضعاف سعر ما عنده يعني. عنده بنتلي مش بس لوتس. ترى لوتس مو بالبسكوت يا شباب. لا جد، لا لازم التيم يحط الموتور. لوتس ايفورا. شكل الموتور. عبد الله سؤال سريع، ليش الاغنياء هذول الفاحشين الثراء مليارات بيلبس ملابس حقيره وسيارات ايش في ايش؟ شوف لو قلت لك التواضع يا عز، مش تواضع. التواضع. سؤال، لو قلت له بيقتنع انا بجاوب جواب والله واقعي. الانسان دائما خلاص يوصل لليمت، خلاص يعني عقب يبدا شيء يصير عنده ماله شيء عادي. يعني شلون مثلا انا اتمنى اخذ مثلا سياره بنتلي، اخذها شهر ونص بس والله حالها حال اي سياره ثانيه بدون مبالغه. يعني نفس الزوجه، اشهد انه بيقومون عليك الحريم. يعني الزوجه بعد شهر تصير خلاص وجودها من عدمها شيء. بيقولوا انه قبل ما تمسك بيقولوا والله انت اللي متزوج انت اللي قول. قبل انا ما اقدر اقول. تقول بيقولوا انه الواحد قبل ما تمتلك الشيء بشكل عام، الشيء قبل ما تمتلكه طبعا بتكون نفسك هافه عليه، اول ما تمتلكه خلاص سعره نزل. شوف بين قوسين الانسان طماع في اي شيء. صحيح. في اي شيء بتاخذه بتقول ما بيشبع بالضبط. بس عقب بتوصل المرحله هذه مالت الفاحشين، يقول عطني هوندا عطني اي شيء، عطني كامري والله. صح. المعلومه هذه اللي راح اقولها طبعا واقع ومحتاجه تركيز. ابسطني. كم ملياردير في سنه 2020 صار ملياردير ولا متواجدين على وجه الكره الارضيه؟ ايوه متواجدين عايشين. ملياردير 1000 مليون. ايوه تتوقع يعني الرقم يحوم حول كم شخص ممكن يكون؟ مش عارف ليش انا حاسس انه منطقه الخليج مليانه منهم. يعني يا عبد الله سؤالك صعب بصراحه الان، يعني شو بدي ما عندي رقم يعني بدي اعرف بما لا اعرف واهذي بما لا اعلم. 2095 شخص. والله رقم جبار. 2095 شخص، هذا رقم حضور جماهيري في احدى المباريات. يعني تتخيل الملاعب الان فاضيه ما فيها جماهير، فلما تحكي عن 2095 شخص، يعني بعض الناس بيجي عندهم الستوري مثلا عنده بيجيب 2000 مشاهده او بيضرب 1000 مشاهده، اقسم بيكون سعيد. انا بحكي له دائما انت هيك بتاثر ب1000 شخص. تخيل خطبه الجمعه في المسجد قد يكون عندك من 500 الى 1000 شخص، وانت تكون بتخطب فيهم بتوصل رساله، يكون عندك 2095. هذا رقم مش سهل بالمناسبه. سجل تاريخ ان محمد عدنان يتكلم في معلومتي اكثر مني. 2095 ملياردير في سنه 2020. حلو. انزين الله يجعلني واحد منهم. من بين كم؟ صعب وايد صعب. احنا نتكلم عن ملياردير وليس مليونير. في ناس طلعوني الحين خليجيين ممكن يكونوا مليارديرين. احنا بينهم لا انا قاعد اتكلم بالدولار. يعني اذا صار عندك 3600 مليون ريال انت من بين ال 2025 حاسبينك. الريال العماني 10 ريال. اقصد القطري او السعودي او الدرهم الاماراتي. 2095 الله يجعلني انا وياك ال 96 وال 97. دعوه حلوه كمل. تبي الصدق؟ انا خاطر اكون مليونير بس. ملياردير اخاف صراحه، اخاف اسوق هوندا. اقصد حاله مار خلاص زهقان من الدنيا خلاص. فهمت؟ طيط محمد. عبد الله انت خاطرك تكون مليونير؟ قاعد اتكلم عن الدولار. اسمع كم عدد سكان العالم؟ 7 مليار. 7 مليار مقابل 2095 فرق كبير 2095 قدام لا شيء يذكر. نعم
كم ثروة هذيل، كم ثروة ذيل، كم مجموع فلوسهم؟ لا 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 لا, لا تصعقني وتقول لي إنها لا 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 لا. ال 2095 ثروتهم 8 تريليون. يا الله التريليون قلنا هو 12 صفر. تعبتني نفسيا 12 صفر. طيب كمل. ثروة ال 2095 شخص تساوي 60% من ثروة البشرية كلها الآن. باقي البشرية 40%. تخيل 60% عند 2095 60%. انت بقى شوف يا عم الله. تصلي تراويح. صلي تراويح. يا إلهي الرحمن. يا قوم يا جبروت المعلومة. 2095 اليوم غير اسلوبه. قبل كان سلم علي خبر. ورب الكعبة المعلومة جبارة. 2095 شخص ثروتهم تساوي 60% من ثروة باقي الناس، باقي البشرية يا الله 40%. خلي ال 2095 باخذ اول 10 بس. توب 10. يا الله. يبي فلوس الريال. توب 10. التوب 10 كم بالمية؟ احنا قلنا 60%. اوكي. التوب 10 8.4% من ثروة البشرية كلها. 10 اشخاص، ركز معي ترى المعلومة مو بسيطة يا جماعة. 10 اشخاص بس يملكون 8.4% من الفلوس اللي موجودة في العالم هاي كلها عند 10 اشخاص. يعني تقريبا يعني هم يعني وصلوا مرحلة يقول لي والله يسوق هوندا. هاي وصل مرحلة ينام بدون مخدة. تملل يبي يجرب شيء جديد. تعرف شو يعني يا عبد الله؟ انا حسبتها كانت تقريبا 110 او 115 واحد زيهم بنفس اموالهم عندهم فلوس العالم كله. كان يعيش على هذه الكرة الأرضية فقط 110 شلون بشر. حسب الحسبة هذه؟ يا الله ما أجبر هالمعلومة. يا الله ما أفقرنا. إيلون ماسك الجنوب إفريقي الجبار من عام 1971 هو أغنى رجل على وجه هذه البسيطة، الأغنى في مجرة درب التبانة، وثروته 195 مليار يا عبد الله. 195 مليار دولار ثروته. لما تسمع الرقم اضربه في 3.6 عشان تعرف كم بالريال. هذا شخص عبارة عن شخص جنوب افريقي ولد 1971، يعني اكبر منك ب 21 سنة، اكبر مني ب 19 سنة. جبار والله جبار. انت قاعد تتجبر الحين حتى في الاعمار. بحكم انه هو اكبر منك ب 21 سنة، انا بعد 21 سنة بدي اشوف هل انت راح توصل لمواصيل ولا لا. شو عمل هو؟ اسمع مني. يلا اعطيك شو عمل. خلونا نتعلم يا جماعة عشان نصير ايلون ماسك. هذا الرجل انولد في جنوب افريقيا، ولكنه في سنة 1989 راح على كندا عشان ياخذ الجنسية الكندية. حلو. وبعدين دخل الجامعة الى في الان امريكا. اقدر اسوي هذا ما في مشكلة. وراح ودرس في امريكا، درس في بريطانيا، هو درس في امريكا. هربا من تنفيذ الخدمة العسكرية الجنوب افريقية، راح وحمل الجنسية الكندية سقطت عنه. حط ريله. حلو كثير. اول شيء عمله اسس موقع اسمه زب2، موقع لصحف الكترونية. اوكي. وبعدين عمل الموقع الجبار باي بال اللي بندفع من خلاله. قول والله عاد هذه تجبرت فيها هو انت. والله ترى احب الموقع دي والله. هو اللي عمله رسميا، هو اللي عمله. هو اللي مسوي باي بال؟ والله لدرجة انه بعد ما عملهم هذول الاثنين اجوا كثير شركات عرضوا عليه انه يشتريهم فباعهم، واصبح ملياردير في سنة 2002 لما كان عمرك 10 سنين. بعد ما باع هلا شركتين التنتين، هذول الشركتين التنتين باعهم رسميا ما عادوا له، زب2 وباي بال. طيب يا عبد الله، شفت الجبروت اللي طلع من تمك من هون؟ طلع من هون. ايه في الجملة الماضية حول موضوع الأغنياء وأثرياء العالم. ايوه. أنا حاعطيك معلومة بديش أحلف بالله العظيم إلا تكون أقوى بكثير. عن إيلون ماسك؟ أقوى. تتذكر برضه معلومة اللي حكيت لك إياها، الدولار على رأس الدولار 12 سم. هاي قوية مع انها مش معلومة، هاي كانت قطة بس. وأنت أعطيتني الجبار اللي أنت حكيت لي إياها إنه أغنياء العالم 2095 60% ثروتهم و40% لكل البشرية. إذا بتعيد معلوماتنا ترى الناس بيتمنون. في قلبك صح تبي تقولها. الآن حاعطيك واحدة جبارة وقد تكون هي الأقوى اليوم. يلا. عنده شركة أخرى برضه هو أسسها، سبيس إكس. هذه شفتها في المكوكات تويتر. الفضائية. ايوه. تعرف شو عمل في سبيس إكس؟ هو أول حدا بيطلع مكوك فضائي في الفضاء وبينزل على الأرض بيرجع سليم. بتعرف كيف بيطلعوا المكوكات الفضائية اللي بتعمل أبحاث في الفضاء؟ صاروخ بيطلع بعدين بيفجروه وهو نازل، بينزلوه في البحر. هو الوحيد في الدنيا بعد تجارب كثيرة طلع مكوك فضائي ونزله في مكانه. يعني دفع عشان التجربة هذه. تجبر. بس لحظة شوي، يعني سبيس اكس وين شلون دخل فلوس؟ مش عارف يا عبد الله قريبا رح نروح على المريخ، ألا تعلم؟ لا تستهبل. حنروح على المريخ عن طريق مين حياخذنا؟ سبيس اكس. إيلون ماسك. ما بعرف هو اللي صدقك حياخذنا. والله. والله هو اللي حياخذنا والله. بالله الفريق المغربي ودوني انا ومحمد المريخ. لحظة شوي تعال قرب ارفع يدك فوق. حطوا ايلون ماسك يسوق ها. طيب الآن المعلومة الجبارة. الآن كل اللي قلته الحين بقدم لا لك. انت اليوم بدع. لا انا بقدم انت لك اليوم بدع. انا بقدم لك عنه بس والله.
الان خذ المعلومه الجباره. ابسطني على قولتك. جاهز؟ ايه. حاولوا تربطوا لانه المعلومه جباره جدا يا اخوان، حاولوا تربطوا عبد الله. ايه. ثروته قلنا كم؟ 195 مليار دولار. اوكي. بتعرف انه ايلون ماسك بهذا المبلغ وهذه الثروه لو ولد مع سيدنا المسيح عيسى عليه السلام قبل 2021 سنه، لو ولد معه وصرف كل يوم 260 ألف دولار يوميا ما خلصت فلوسه، بل بالعكس زادت. تعال اكمل لك، تعال اكمل لك، والله ما خلصت. اقسم بالله لو مولود مع سيدنا المسيح عليه السلام قبل 2021 سنه كل يوم يصرف 260 ألف دولار ما خلصت. خذ الأدهى والأمر. المشكله انه لو انولد صدق في ذيك الفتره ايش راح يشتري جبال؟ انت خذ الأدهى والأمر. كم عمره الآن؟ هو مولود 71، الآن عمره كم؟ 50 سنة. لو بده يعيش كمان 50 بالثروة اللي معاه، لو بده يعيش كمان 50 يعني يوصل لسن ال100 وصرف يوميا 10 مليون دولار يوميا، ما بتخلص فلوسه، ما بتخلص فلوسه، ما بتخلص فلوسه يا عبد الله. ما طيب بتخلص. ورب الكعبه والله ما بتخلص انه ما فلوسه. بيبقى شيء يشتري. والله لو صرف يوميا من هون ل 50 سنة كل يوم يصرف 10 مليون دولار. كل يوم 10 مليون. كل يوم. كل يوم 36 مليون ريال. كل يوم قصر في نيويورك. قصر. مانشن. تخيل تخيل. يعني لو من ايام سيدنا عيسى عليه السلام كل يوم بيشتري رولز رويس جوست ما خلصت فلوسه واحد. لا صح صح. تخيل تتخيل ولا لا؟ خذ المعلومه هذه لانها وايد نار. وايد. اعشق هذه المقدمات. هات. انت متوقع ان يعني اغنياء العالم بس من الجنس البشري؟ شو؟ لحظة، ايرور. جنس بشري شو بدهم يكونوا مثلا؟ جماد مثلا؟ حيوانات؟ فضائيين؟ كلب. كلب. كلب غني؟ اقسم بالله لو كان اغنى مني ومنك، اقسم بالله لاحقد حقد الكلاب السود في الليلة الحمراء. اقسم بالله ان اغنى من اللي قاعدين معانا واغنى من كل ربعك اللي تعرفهم لو جمعتهم مع بعض. كل ربعك اللي والله تعرفهم. هذا حرام، والله ما عنده عقل. والله حرام تكون في ايده المصاري. كلب يا زلمه، كلب حيوان، الله ينتقم منه. كلب. لا ترى جد حقد على الكلب. جانثر الرابع، انت اسمه حتى اسمه فخم والله العظيم اسمه وايد حلو، اسمه كشخه والله اسمه كشخه. جانثر الرابع. شو هذا ابن؟ تحس نفس اليزابيث الثانيه، فهمت؟ نفس عن الشيء. جد هو كلب. واضح انه ابن عيله ملكيه ولا سلاله جبار ولا ايش؟ تدري هذا؟ كم عنده؟ ايوه 375 مليون دولار. هو لا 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 مين اللي لازم يقول هو بالضبط، احنا ولا هو؟ احنا بس هذا كلام مش صحيح. مين اللي مالكم؟ مين اللي داير باله عليه؟ هو اللي مع المصاري. واحد. الكلب مسكين، الكلب مش فاهم إشي، الكلب ما بيعرف شو عنده. مين اللي داير باله عليه؟ هو المخبي المصاري عنده. راعي المصاري مات وكاتب في الوصيه عطوا الكلب ابن الكلب 375 مليون دولار. اروع وصيه في الحياه لحيوان. مو عرفت السالفه الحين؟ اه الكلب عنده 375 مليون دولار. ليش؟ وارث لان كم؟ في كلب كاتب في الوصيه ان الكلب ماله ياخذ 375 مليون دولار بعد ما يموت. عن جد. المشكله مو بهني، راعي الفلوس. من وين جاء؟ مات سنه كم؟ مات سنه كم؟ 1992 يوم انولد الكلب. عايز اطلع. عبد الله حكى عن حاله كلب. زي عبد الله من سنه 1992 مات المورث واستلم الكلب اللي هو جانثر تبعك الرابع هذا. إيه. طب دورة حياة يا ريته الكلب. تبعي والله. يا شيخ خلني انا تبعه. استنى شوي. استنى. دورة حياة الكلب انا بعرف دورة حياته 15 سنة وبيموت. من 10 الى 13 سنه. الجيرمن شيبرد من 10 الى 13، يعني الغالب جانثر الرابع ميت. رسمي 2005 عايشين جانثر الخامس وجانثر السادس. ايش برضه هو بيورث. ايه برضه هو ورث. عايشين جانثر الخامس والسادس. يا جماعة حد ينصب عليهم، حد ياخذ مصاريهم. ما في، مكملين لين جانثر ال100. عاد شوف الكلب ايش كتب وصيه الحين. لحظه شوي الوصيه. تخيل يترجمون يطلع فلوسي لمحمد عدنان. يا الله. حزتها ما بيكون كلب ابن كلب صح؟ جبار. اعشق ورب الكعبة. تدري ان الكلب هذه الكلب شو اسمه؟ هو جارث بيل شو اسمه؟ والله نسيت اسمه. تدري هاي جانثر الرابع شاري قصر من مادونا 3 مليون دولار. انا بتخيل حاجة اخرى كيف وقعوا العقد. اسمع لا شاري فقع كمأة شاري فقع ب 1500 دولار. لا في حدا فاتح دماغه بيلعب في راسه. لا تدري في واحد فاتح دماغه بيلعب في راسه يا عبد الله. لحظة شوي. في واحد بيلعب في بلاي ستيشن. هو ما يعرف، ما يدري شو؟ ما يدري ان في هالحالات لازم يجيبون الرقيب الشرعي وما ادري ايش. خلاص هو اللي يهتم بالكلب هذا. ترى مو بشرط بس الحيوانات الله يعزك، لا حتى الكبار في السن مثلا اللي عندهم ملايين بس خرفوا يحطوا لهم وصي شرعي عليهم. شوفوا فيلم الحين في نتفليكس اسمه
اي كير لوت لازم تشوفونه. تجبر فؤاد من خلف الكاميرا. امس شايفه انا. شوفوا فيلم اي كير لوت بتعرفون، بس طبعا مو مع كلب، مع حاله الانس يعني اذا كبروا في السن عندهم فلوس. طب سؤال يا عبد الله، عرفنا انه عنده مصاري كثير، شو بيميزه؟ شو بيلبس؟ شو بياكل؟ شو حياته؟ ما ادري عنك محمد، كيف يومه؟ انت مستغرب شلون هو عايش لحد الحين. تدري ايش ياكل؟ مثلا كافيار، ستيك، فقع ابيض هاي الغالي، اكله كلها اكله وايد افخم من اكلنا. بس في النهايه بيعملها على حاله وبيعملها على شو اسمه الفرش وهيك. بس كم عنده؟ 370 مليون. 375. شفت الخمسه هذه؟ لا تنساها لان انت ما عندك اياها. طب عبد الله سؤال، الكلب عارف انه غني؟ ايش دراني انا؟ اي والله الكلب عارف انه غني. طيب عبد الله، جانثر لما يتزوج شو شعورها زوجته؟ هو متزوج، عنده جانثر الرابع وجانثر الخامس. خلف. شو شعورها؟ شو شعورته زوجته الكلب زوجته؟ مسكينه ما تدري انه غني، تحبه عشان شخصيته. عكسنا احنا عندنا تحبه عشان فلوسه. طيب شوف يا عبد الله، طالما حكينا عن كلاب دائما بستلم منك وبستخدم بالكلاب وتكمل. بكمل. قول والله انت بستخدم بالكلاب. ما فهمت يعني تاخذ الكلب تسخنيه شو؟ ما فهمت. باخذ منك معلومتك وبجيب بما شبهها يعني. حكينا عن الكلاب. اوكي. سيلفستر ستالون ايش دخل؟ كلب هو. ايش دخل سيلفستر؟ ايش دخل الكلاب؟ كلب في التمثيل. جبار تمثيل. سيلفستر ستالون مواليد نيويورك سنه 1946. حلو. يعني كان عمرك انت لما خلاص اكبر من ابوي ب10 سنين. جبار اكبر. هذه معلومه قويه بالنسبه لي. هو اكبر من ابوي ب 16 سنه. طيب سيلفستر ستالون كيف بدا حياته؟ مشرد رسميا، فقير جدا تحت درجه وخط الفقر، لدرجه انه في يوم من الايام ما استطاع انه يدفع ثمن اجار شقته اللي هو عايش فيها، فطرده المؤجر، فنام 3 أيام في المترو. مسكين. مش بس هيك، كان عنده كلب وكان بيحب كلبه على الاخر. أوكي. ولكن من كتر انه كان فقير جدا ما معه يعيش، ما يقدر باع كلبه. ما يقدر يعيش. تخيل باع كلبه. تعرف طبعا شو يعني عند الاجانب او عند الناس اللي بتمتلك كأنه باع واحد من عياله. اي يا عيني عليك. بكم باعه؟ بده يعيش. باعه ب $40 فقط. $40 باع كلبه. واجبه والله. والله عيب والله، لو ما باعه احسن. قسم بالله يعطيه اي شيء. والله باعه مسكين. سيلفستر ستالون كان مغرم بألعاب القتال، يعشقها من هو صغير. فيوم من الأيام طبعا وحياته صعبة جدا، كان يمشي في الشارع شاف محل جوات التلفزيون، اطلع شاف ملاكمة. مين؟ محمد علي كلاي. جبار جدا، أحسنت. محمد علي كلاي بملاكمة. ما أعرف ملاكم غيره، جبتها صح أنا. في هذيك الوقت نعم، في السبعينات، نهاية السبعينات تقريبا. زين. عاشق الموضوع. قال لك أنا بقدر أكتب فيلم وبطولته بيكون بطل شبيه بمحمد علي كلاي، فكتب فيلم روكي بالبو. كتبه. الفكرة وين؟ هو كان شاطر في الكتابة. بس لحظة، روكي أول أفلامه تعتبر؟ نعم. أول فيلم له والله؟ هو تجبر في أول فيلم له مثله؟ لما كتب سيناريو الفيلم وضع فيه عصارة فكرة وتجبر، واستلم الفكرة كما قلنا من البطل محمد علي كلاي. أوكي. راح صار يعرضه على شركات الإنتاج. يا جماعة عندي فيلم، يا جماعة عندي فيلم، يقرأ. اوكي يعطي سعر زهيد، لا ما بدي. تعال اوكي لطيف جميل ولكن مش لطيف، ما بدي. اجت شركه قالت له بناخده وبنعطيك $350,000 اطلع منها. رفض. هون الجبروت. كانوا بيشترون الفكره، كان او يعني السيناريو. هو بده يكون البطل، بده يكون يمثل الدور الرئيسي. رسم على بعيد. هون من الخبث بمكان، رسم على بعيد. قال لك بعطيكم اياه ولكن بشرط اكون انا الممثل الدور الرئيسي، انا البطل بعد. ومثله ونجح نجاح باهر، لدرجه انه اخذ هذا الفيلم الاول 3 أوسكار وترشح ل6 أوسكار. فتحول روكي بالبوا سيلفستر ستالون الى واحد من اشهر مشاهير العالم. وبعدها بفتره قصيره، وهون القصه، رجع للشخص اللي باعه كلبه ابو $40 واسترجع كلبه $3,000. تخيل. ترى انت قاعد تقول لي قصه وايد حلوه. هذا ما حصل مع سيلفستر ستالون، هذا ما قالته المصادر. والله العظيم غبي اللي باع الكلب، والله غبي، والله لا استغل. هذاك عبد الله تعب الناس استغلال. $100,000 تبي ولا اذبحه هني انا؟ صدقك انت؟ هاي غبي صدقني ما اعرفها، لو عرف كم طلع من ورا الفيلم بس. والله صحيح رجع، بس برضو عشان له كلبه. خذ المعلومه ذي بس ترى تخرع. هات. انا بعشق افلام الرعب. واقع مرعب. هات بسطني، بعشق الرعب والله بعشق. في سنة 2018 لما فزنا بكأس العالم 2018 في 15/7 ورب الكعبة حطينا النجم الثاني على الله يلعن كرة القدم. اسمع لأن في شيء أهم. لعنت كرة القدم في اللقطة الماضية؟ استغفر الله. طلع من تمك كلام؟ وأنت حارس مرمى سابق؟ أنا أفضل حارس فرق.
والان كره القدم ايه تنسى كرة القدم، المعلومة هذه بتنسى كرة القدم، تتحدى؟ لا اجمل من كره القدم والله. تتحدى؟ هات المعلومة هذه تنسى كرة القدم. هات. في سنة 2018 انسرق كل الذهب اللي في البنك المركزي في امريكا، انت طبعا تدري ان قيمة الدولار على حسب الذهب. كمية الذهب اللي موجودة في البنك المركزي. 100%. في 2018 انباق الذهب كله يا اللي في البنك المركزي كله زيرو. وليش ما بنعرف؟ حبة الخبر ما طلع في 2018، ما تسرب في 2018. في 2019 بدايتها نصه بدا يتسرب الخبر، دروا الامريكان قالوا يبا الخبر هذه اسمع بالترامب خبر اسمع، قال الخبر ذي لو يعرفون الناس شو اللي بيصير. الدولار راح فيها الدولار. حرقت دفه فيه عن جد، سقطت قيمته رسميا. فلازم يخلق موضوع قوي جدا يغطي على موضوع البوقه هذه والسرقه هذه. شو اللي سوى؟ ترامب كوفيد 19 امريكا اخلقت كورونا، شيء ضخم جدا. على ما استغرب بذمتك، ما استغربت انه ايش هالموضوع اللي خلال شهر ونص يتكلمون عنه الكره الارضيه كلهم ولمده سنه والحين مكملين لل 21. تعرف ايش معناته اذا ما في ذهب في البنك المركزي الامريكي؟ تعرف ايش معناته هالشيء؟ ايش معناته؟ يعني ما الدولار ما منه فايده، مفهوم الثراء والغنى راح يتبدل. الاغنياء اللي قاعدين نسولف عنهم من شوي صحيح ما منهم فايده، او يعني اوكي عندهم الاشياء اللي يملكونها بس ولا شيء عندهم في البنك. عبد الله يعني الحين ما في اي حاجه في البنك بالمره؟ في معلومه خطيره طلعت، سؤالك حلو. ما في اي شيء في البنك. في 2 علماء من حطهم ترامب قال الحين تخترعوا لي باسرع وقت معادن تشبه الذهب. اوف رجع الموضوع، رجع الموضوع، حط لي اي شيء داخل يشبه الذهب. على الاقل لو انتشر الخبر اجي احط الكاميرات ابطل الخزنه اقول شوفوا هذا هو الذهب زين، طلع لي معدن يشبه الذهب. قاعدين يشتغلون على الموضوع. ليش الكورونا كل مالها تطول؟ هذا لو انتشر فعلا هذا الخبر ونزل فعلا على الساحه، ترامب لا يحاكم على اقتحام الكونغرس، يحاكم على هذه يجرم عليها. تعرف انك انت دخلت تقريبا في ملعبي في المعلومه تبعتي هاي الجايه. سؤالي يا عبد الله، وانا متاكد انه كل الشباب كلكم شباب خطرت على بالكم هذه المساله، كلكم انه طيب اذا الدوله هي اللي بتطبع الفلوس بما يسمى البنك المركزي، صح؟ سؤالي وانا صغير دائما والله كل حتى انا انه الدوله بتطبع في البنك ليش ما المركزي. تطبع وايد؟ ليش ما تطبع؟ يا سلام عليك. يلا ورق. ليش ما يطبعوا كثير، خاصه انه التكلفه زهيده جدا ويحلوا مشكله الفقراء. ما بيكلف شو طبعت ورق، شو بتكلف ولا شيء. لازم يكون عندهم ذهب التفسير العلمي للقضيه انه كل ما طبعت فلوس اكثر، كل ما صار في ايد الناس فلوس اكثر، كل ما سويت شيء اسمه التضخم الجامح، تضخم اقتصادي مرعب. أوكي. وهذا ما يتسبب بارتفاع اسعار الاشياء. الناس في ايدها فلوس كثير، فبالتالي الحاجه العينيه صارت سعرها غالي جدا. يعني مثلا هذا الايفون 3000 ريال مثلا عاد يصير ب 100,000 مثلا، لان الفلوس ما صار لها قيمه. ايوه ما صار لها قيمه. على فكره هذا صار في عده دول، مثلا صار في تشيلي، صار في اليونان، صار في الارجنتين، صار في زيمبابوي. بتعرف زيمبابوي الشوكولاته كم صار سعرها؟ 700 مليون وصل. الشوكولاته اللي هو البار الشوكولاته 700 مليون وصل. ليش؟ طباعه كثير في ايد الناس جميعا مباشره. يعني عادي اروح الدكان اقول له عطني واحد كيت كات واحد ريد بول 2 بليون مثلا هيك بصير مليارين. تخيل. وهون بصير سوء الاداره، ولذلك البنك المركزي هو المسؤول عن ذلك. كل دوله فيها بنك المركزي، والبنك المركزي هو المسؤول عن هذا الموضوع. لا عادل تجبر عبد الله، عادل تجبر. تعال عطنا الدوره الدمويه مالت اول شيء احنا يبدو ان احنا بنلعب في ملعب عادل يا اخوان. يبدو انك قاعد تتجبر. عادل بتجبر يا اخوان. اول شيء شو تخصصك يا عادل؟ اقتصادي. تدرس اقتصاد صح؟ طبعا عادل يا اخوان هو مصور البرنامج رسميا مصور البرنامج. درس اقتصاد الحين بيقول لنا ابسطنا الفلوس من البدايه. انت رميت معلومه قويه، طلعت من تمك معلومه قويه مش هيك؟ صحيح. طلع من تمك كلام قوي في اللقطه الماضيه. بالزمن الحالي قولها. بدايه النقود كيف كانت؟ علي صوتك. حبات بن، القهوه، حبات القهوه هي النقود. ما كان في نقود اصلا. مثل الذهب اليوم كان القهوه. بعدين صار نحاس. اوكي. بعدين معدن. صار فضه. اوكي. بعدين صار ذهب يعني ممسوك ملموس. حبات ذهب. تروح صار تشتري الانسان شيء يمشي بجيبته ذهب. ايه. بعدين قررت الحكومات ان هي تجمع كل الذهبات في مكان واحد اللي هو اليوم البنك المركزي. يا عيني باخذ منك الذهب، بعطيك ورقه شوف هي قيمه الذهب اللي اعطيتني اياه 4 حبات 5 حبات. تخيل انت جيت اعطيتني ذهباتك واعطيتك ورقه حلو مكتوب لي 4 بس. هون صارت للورقه قيمه. الورقه يصير لها موضوع قيمه. النقود. وبعدين طورت النقود، صارت ضد التزوير، صارت قيمه حلوه، صارت لها جماليه وكذا. لو وصلنا النقود للهي كل شيء في عالمنا في الاقتصاد الحديث مبني على قيمه الذهب. تتوقعون يجي يوم يصير شيء ما بعد الذهب؟ في حالة اكتشفوا منجم كبير للذهب
صارت كميه الذهب في الارض كميه خرافيه، دخلت قيمه الفلوس وراح ندور على شيء جديد. السلام عليكم. اي والله صح، لو اكتشفوا منجم كبير من الذهب فكر نزلت فيها قيمة العملة. تنزل قيمة الذهب نفسه لأن صار منه وايد. صح. ايوه. كنا وايد تكلمنا عن أغنياء رجال بس ما يبنى طاري الحريم. ايوه والله سؤال خطر على بالي والله. شو اسمها؟ ماكنزي سكوت. ماكنزي اسمها السابق ايش؟ بس لا مش هون الفكره، انه في سنه 2008 كنت ناوي ادرس اقسم بالله علم الفلك، فكانوا يجيبوا لنا على المدرسه بنت بريطانيه اسمها ماكنزي. كانت الفكره انه هي احنا نقدم لها ونقدم وتودينا، وهي اللي تودينا على بريطانيا عشان ندرس علم الفلك. بعدين لما رحت وقدمت ونجحت في كل الاختبارات، بعدين بعثت لي ايميل بتقول لي محمد بس عفوا انا كنت فاكرك قطري طلعت فلسطيني، انا اسف بعتذر. احلف ان انتهت القصة. ورب الكعبه انتهت القصه. عبد الله كم تقييم القصه اللي حكاها محمد الان من 10؟ 2 2 بالضبط 2، والاثنين كلها تروح حق ماكنزي المدرسة عشان بس مع احترامي لها يعني هو 0. ماكنزي سكوت شنو كان اسمها قبل؟ ايش دخل شو كان اسمها قبل؟ ماكنزي بيزوس. مر عليك الاسم هذه؟ طبعا سمع الاسم، مر علي والله الاسم هذا بس مر علي. وين؟ احنا هنا نتكلم عن ثاني اغنى رجل في العالم، جيف بيزوس. حلو احسنت، ابسطني هات والله ما بعرف عنه، ماكنزي من؟ والله ما بعرف عنه ولا معلومه. انا ما بتكلم عنه الحين، احنا نتكلم عن البنت زوجته. هي ماكنزي. زوجته. ليش قلت لك اسمها السابق؟ توشه في 2019 وتطلقوا. ماكنزي بيزوس كانت متزوجته كم سنه؟ ايوه 25 سنه. اختلفوا هم كبار، تطلقوا على كبر في 2019. حكمت المحكمة انها تعطي ماكنزي 25% من ثروة جيف بيزوس. طعنه. ال 25% خلت ماكنزي اليوم في المرتبة رقم 22 عالميا كأغنى أغنياء العالم. يا استلم هذه، يا استلم هذه. ما اقواها من معلومه. بس سبحان الله ما تحس انه عوضها الريال؟ كيف؟ من اكثر الناس اللي استفادوا من وراء ازمه كورونا. من أيوة. اكثر الناس، اكثر واحد في العالم استفاد من وراء الكورونا، اكثر واحد استغفر الله مستانس على الكورونا. من ليش؟ جيف بيزوس. ليش؟ صاحب امازون. التجاره الالكترونيه تجبرت وعلى راسها طبعا امازون. والله انا تجبرت في الطلبات الالكترونيه. اي والله. في الكورونا بس في سنه الكورونا ايوه زاد 70 مليار دولار يا عفو الله من وراء امازون. كل الناس اونلاين يعني تقريبا أونلاين. ثلث ثروته تقريبا. بس نتكلم بالحق. يقول لك وراء كل رجل عظيم شنو؟ امراه. ترى زوجته هذه زوجة جيف بيزوس يوم تزوجته ما كان عنده ولا شيء في حسابه. لا تكون هي اللي صنعت وعملت مو وسوت. هي بس اكيد ان لها سبب في النهايه، شريكة حياته. صحيح. ففي النهايه لما تاخذ 25% عسل على قلبها ومتاكد انه هو راضي. والله شيء جميل. ان شاء الله انكم استمتعتوا، الله يرزقنا ويرزقكم. والله يا جماعه انه مو كل شيء بالفلوس، ولا تسمعون الارقام هذه وتقولون اوه حياتنا سخيفه، الحياه ممكن تكون جميله باي شكل من الاشكال. صحيح كلامك يا عبد الله، فالمال الكثير لا يصنع السعاده، وياما اغنياء جدا بقول لك نبحث عن بس راحه البال، نحط راسنا على المخده ونقول ما في عندنا اي هم في الدنيا. على كل حال ان شاء الله تكونوا استمتعتوا في الحلقه. هذه معلوماتي، هذه معلومات عبد الله. شو المطلوب منهم ان يعملوا يا عبد الله؟ اي معلومه اللي انقالت كانت كذب اكتب تحت في الكومنت. طلعت مني ولا طلعت من عبد الله؟ جيبوها حطوها في التعليقات. والجائزه 2000 دولار بس اليوم، مو بكل يوم عاد، لا بس المعلومه كانت عن الفلوس. رسميا فوق اي ارض وتحت اي سماء، الجائزه حتوصل لعندك. نراكم على خير. باي. سلام.